والله اللي كنتي مصاحبه معاه الرباطي بلا ما نذكر سميته، خدام في تطوان. الرباطي كنتي مصاحبه معاه الصيف كله وانت كتهزي على قلبك قلاوه ملاوه، الصيف كله وانت كتهزي على قلبك الحرشه والمرشه. عرضك انت يا المسلقمه يا الممسخه اللي انت وجهك ماشي وجه العراضه. جاو عنده الناس كلاس، جا عنده صاحب وعنده الفيراري. شفتي الفيراري تلفتي دختي تحلك ديالك بدا كيدير بدا كيزغرت. يا الخانزه يا المرزه. نوضي انت يا اختي السيد انت مصاحبه معاه، مشيتي تخاصمتي معاه، مشيتي نعسي مع صاحبه. صدق صاحبو حشاها لك سلس دكادك، فسق بك الخبر خونا في الله الرباطي. عيط لصاحبو قال له يا انا يا المسندرة ويدير لك بلاك. سمعنا خويا ياسر اللي كتسمى انت يا خطيب، اللي كتقول لك خطيب ساريكون، راه ما خلات ما هضرات فيك، قالت فيك اخويا بان انت هي كتبيع الغبره وكتضل تسحر ليك. واش لا هضر دابا، انا عطيتك غير نويطات اخويا ياسر، مازال الهضره طويله ومازال الفوكالات كانت كتصيفط ليا الرباطي. دابا هي جالسه عندك ولكن انت راجل حر، جرع الميه وديك الحريميه ديال بنتها تكون هي خيتها. انا بوحدي تبقوا لكم عصابه وراني نفرعكم كاملين. اخويا ياسر البوغو ستيتي انت فنشت ديك الضفدع الخايزه، شتك لهاد المتشرده اللي كتخشي راسها في الطر وتزبلت هي بحال المغرزه. اخويا ياسر واش تزوج وحده خائنه الوطن وانت ولد الرباط ولد العاصمه السياسيه؟ ما تافيشاش مع هادي، راه شوبه هي ما كتعترفش بالمغرب. ديك البنت اللي عندك في الدار باقي لها مرتك ولا خطيبتك، قالت لك انت ما تقدرش تستغنى عليها من الخدمه، خدامه عندك مناجر لحقاش عارفه عليك انت كتبيع الخبره، ولا جريت عليها من الخدمه غاتجي تبيع عليك. وشوف دابا هادشي طويل تاع اخويا ياسر بغات تصيفطك للحبس. اويلي اويلي اخويا ياسر، هذا كتهضري ليا في الميسيون. نقول لك جوج كلمات، شتي انا جبديني وزبيني وعايريني، تجبدي هذاك يا بنت الخ. اول طياره غادي يشدها غادي يهبط لك المغرب. اي راسك الحبيب بيس، صحابو في الرباط كلهم بوليس، انا تنقولها لك باش تعرفي وصافي باش ديري واحد النقطه في البلد ديالك. كنت كنهضر مع الحكومه كنقول لها امنيتي تجبد الميسيو، امنيتي تجبد حتى هو سنانو لوبيا عليك. ما كيحملكش حيت انت حشره.